الله الرحمن الرحيم الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق العليم القادر الماكر الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الودود المجيد الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المطيع الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر تواب المنتقم الحفيظ الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المحصي المانع الوارث وسيل الصبور البديع الغني المغني المعطي المانع Allah